بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طريقة تجربة الكارت. اتفضل يا عم محمد. عندنا مخارج مدخل الكهرباء طبعا. اللي تمام في النص واللي على الشمال ده تمام تمام كده، اللي هو قريب من الخمر ده. تمام. نجرب بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله ينور يا عم محمد.